السلام عليكم. اليوم غادي ندير معكم واحد لاصوص كيسميوها شورن صوص اللي هي اباز دو بيان صوص وسموك طوماطو او مطيشه مدخنه. غادي نوريها لكم، وطبعا غادي تمشي هاد لاصوص غادي غنديرها مع الحوت، اي حوت عندكم تقدروا ديروه. خاصو يكون دو لا شير تكون بيضه بحال ماكرل بحال السردين داكشي. سي تري بون مي با افيك سات صوص، ما كتجيش من احسن حوت بيض. فعلى بركه الله اجي نوريكم. انا في مقله سخونه على العافيه، ما فيها لا زيت لا حتى حاجه. غادي نلوح مطيشه. انا عندي تشاري طوماطو قطعتها، كنقطعها على الطريفات، ومطيشه وحده درتهم هنا غير بالماء ديالهم، لا زيت لا حتى حاجه. هاد الساعه غادي نزيد عليهم فلفله حاره والثومه القياس ديالكم اللي كتبغيو. فوالا، وغادي نخلي هاد المطيشه وهاد العطريه ديالها. طبعا غنزيد شويه ديال الملحه والبزار. بغيتها تبخر غير بداك الماء ديالها. نشوف مزيان من الماء ومليح. فوالا، المطيشه ديالي باقا كطيب غير في الماء ديالها هكذا. نحاول ما ندير لها ما حتى شي حاجه. غادي نزيد واحد المعلقه ديال شيبولات صوص اللي هي بحال مطيشه محمره بالتحميره وداكشي ومدخنه، يعني فومي. اللي غنزيد شي شويه معلقه اخرى هكا. فوالا، كان عندي ديال الفلفله وتنخليها تحمر مزيان وتعسل مزيان. لا زيت لا والو لا زبده لا حتى شي حاجه. فوالا، كاينه الفلفله حمراء، كاينه بابريكا سموكت بابريكا حتى هي كتجي غزاله معاها، تقدروا ديروها الا ما كانش هاد لاصوص. غادي يساعدني على هاد المطيشه باش طيب مزيان وتذوب حتى تعسل. هي غندير فيها نغطي عليها باش كتصهد وكيطيح داك الماء فيها وكيساعدها تبقى طيب. قبل ما المطيشه كطيب غنجي نوريكم الطريقه ديالي باش كنصوب. عندي هنايا الحوت، عندي الليمون سول، يعني بحال لي سول، حيت لي ديك القشره الفوقانيه. عندي هنايا 4 ديال لي بورسيون. شنو كنغسلهم ونشفهم في بابي ونخليهم تما. شنو عندي هنايا؟ عندي 2 بيضات مع 2 معالق ديال لا كريم ولا الحليب، الا ما كانش لا كريم ماشي مشكله. كنطربهم مزيان هكا. كنزيد عليهم شويه ديال الملحه، كنزيد عليهم مليح بزيره. وشنو تنزيد دائما، انا كيعجبني نستعمل هاد العشبه في الحوت، هي النافع باش كيعطي واحد اللبنه زوينه بيان. وتنخلط هاد فوالا. شنو تندير معاها؟ كان عندي الطحين هنا، طحين فورس هكذا، وعندي البراد كرامز ولا الخبز محكوك كارم محكوك. انا كناخذ الجابنيز وان، عندي واحد السميه نقول لكم بانكو، كيتباع كاين في لي سوبر مارشي، كاين سميتو بانكو براد كرامز. فهو غزال كيجي زوين بزاف لي، حيت بيض. وملي كديرو فوق العافيه ماشي كيكحال بالزربه. جو بريفير، انا كيعجبني نستعمل هذا. سينو الكومير كنشدوه ونصحطوه ونكرموه في الفران، ومن بعد ندوزوه في غير البابه ديالو ونطحنوه في الطحانه كيعطينا براد كرامز، ماشي مشكله. المطيشه ديالي ها هي سهطات، شوف تقريبا مابقاش فيها حس الماء. شنو كندير؟ كنزيد عليها شويه ديال المعنوس
تنمعسها مزيان. فوالا. شنو غادي نزيد عليها؟ غادي نزيد لها قطيره ديال زويته بلديه، شويه. علاش ما بغيتش ندير الزيت؟ هاد الطريقه كتجي غزاله بلا زيت بلا حتى شي حاجه، لي صوص وداكشي سي تري بون، وداكشي زعما صحي حيت ما كاينش الزيت ما كاينش الكرا. شنو كنقدروا نديروا دابا؟ كتشوفوا غادي نزيد زويته بلديه كما قلت لكم. فوالا شويه معلقه هكا، تنحيدها من فوق العافيه. شتي كي ولات هكا. علاش ما بغيتش ندير الزبده بزاف، ما بغيتش ندير الزيت، حيت غادي ندير معها لاصوص هولنديز ولا لاصوص بيرنيز اللي غادي ندير بها لاصوص شورون ديالنا. فتبعوا معايا، سي تري فاسيل. غير الكلمات شويه بعض المرات الواحد كيحسب لي ما عرفت شنو، il faut pas s'en faire مي سي ريان اون ابخون، كنتعلموا كاملين. دابا تنبدا نوجد الحوت ديالي، كندير مقله فيها الزيت، ما درت فيهاش الزبده حتى كنبدا نحط الحوت عاد كندير الزبده. الوغ كنجيب الحوت ديالي شنو تندير؟ تنغطسو هنا في البيض ولا كريم، هكا ياخذ ليا ديك العطريه ديالي سورتو. الوغ تنعاودو في الطحين وتنديرو في هذيك البراد كرامز. فوالا يعني من جوج جهات. هكذا كيبان لكم. تنحطو يتقلا ملي كتسخن الزيت، كتسخن مزيان، نحطو عاوتاني يتقلا. ندير زبيده، نزيد زبيده في المقله ونديرو يتقلا. دابا غنوجد الاخرين التاليه لا ميم شوز. نورمالمون يد وحده كتبقى الفازك ويد الاخرى كتبقى الدراي. طحين ومن بعد في البراد كرامز هكا، والبراد كرامز هنا. الوغ الزيت ها هو سخن. دابا كيكون كترش عليه شي حاجه، اما طريف الخبز ولا شي حاجه وكتجرب. فوالا شنو غادي ندير؟ غادي نبدا نقلي في الحوت ديالي. فوالا دوك لي صول. الوغ الجلده هي الاولى دائما. ندير حوته كبر من المقله وغنزيد عليها حتى هنا. دائما الجلده هي الاولى. وهنا فين تنزيد الزبده، نخلي الزبده هنا وهنا. العافيه تكون زوينه، تكون ميديم يعني متوسطه. نوريكم هاد اللحظه ديال نقلب في الحوت هكا. توجور نخرج ونحط جونتيمون هادوك الحوتات بجوج. انا حيدتهم الاولين ودرت وحدين اخرين، وغادي نضيف عاوتاني الزبده
بهاد الجوجات غير شويه. الجوجات الاولين ها هما اللي درت. ودائما تنحط البابي ديال الكلاصي هو فاش كنحط الحوت، ماشي البابي الاخر تبقى بصودا فوالا. وغادي ندوزو اونتر طون هادوك اللي تقلاو، غادي ندوزو نكملو لاصوص ديالنا، لاصوص سورون. المطيشه ها هي، ما زدت عليها حتى شي حاجه من داكشي اللي درنا في المقله. فوالا ها هي بردات. شنو غادي ندير لها دابا؟ غادي نطحنها بالطحانه. نخرج عليكم الصداع. الوغ هذيك لاصوص ها هي شوفي كيفاش ولات هكذا. بيست. شنو كنزيد؟ كتذوق، كتشوف واش خاصها مليحه واش خاصها بزيره، كتذوقوها مزيان. غادي نزيد غير شويه ديال الحامض او اللايم، الليم كيقولوا هو اللايم او الحامض الخضر. كنزيد شي شويه، كنزيد مازال جوج دورات. فوالا. شنو غندير دابا؟ غادي نصفيها، ندوزها في الماء في الصفايه ديالنا باش كنديرو نصفيو مطيشه باش يحيد كاع داك الجلوف وداكشي اللي باش تكون صوص بحال ديال صوص موسلين ما فيها حتى شي حاجه. راه كما كتشوفوا راه ها هي لاصوص كنحكها مزيان عاد كنصفي فيها. فوالا ما بغيتش نكثر بزاف ديال لاصوص، درت غير الحياج ديالنا اللي غناكلو اليوم. شتي كيفاش كتكون هكا. وعاد غادي نزيد عليها لا كريم اسونسيال ديالنا اللي قلت لاصوص بيارنيز اللي هي البنيته ديال لاصوص هولنديز، بنتها. غنزيد عليها شويه ديال قطيره ديال الماء سخون. دابا في واحد المقله، مقله صغيره فهمتي، تنجيب هذاك لاصوص اللي صفيت وتنكبها في المقله هكذا يشعل على العافيه وسخونه ثاني. هكا وشنو غادي نزيد عليها؟ غادي نزيد عليها لاصوص بيارنيز اللي هي كما قلت لكم لا في ديال لاصوص هولنديز. ومره اخرى نقدروا نديروا حصه غير ديال لي صوص بحال هكا. فوالا كتجي غزاله هذه مع اللحم لي ستيك سورتو، مع الحوت مع الدجاج. هايله هايله هاد لاصوص. ها هي اللاصوص ديالنا موجوده. تري بون، تري بون، شي حاجه زوينه ورائعه. يعني سي سون دي صوص دي شوز اللي كيتحطوا في لي كيما نقول لكم في لي جو نسي با ما نقدروش في لي غران ريستورون لي غران اوتيل اللي كيحطوا الماكله زوينه ونقيه منظمه. با نيمبورط كال اوتيل با نيمبورط كال ريستورون. فوالا كتاخذوا دي شوز اللي هما مختلفين يعني متغايرين على الاشياء اللي كنشوفوا دائما. فوالا اللاصوص موجوده وندوزو نحطوا الماكله ديالنا دابا. وهذه هي لاصيات ديالي كما كتشوفوا. اشنو فيها؟ فيها هذيك الحوته اللي قليت وريتكم بلا شابلور وبالبيض ولا كريم، و لي بوم نوفيل ناتوريل يعني ما درتهمش ما درتيهم حتى شي حاجه. كومون لاصوص ريش، الحوت طاب في لو غرا. الوغ لاصوص البطاطا كتبقى ناتور، ولي بروكولي تا هما غير لا فابور. هادو ستيرن بروكولي دوك الطوال. وعندي مطيشه غير بوغ غابلي لاصوص اللي عندي هنايا. وعندي هنايا لاصوص اللي قلت لكم.
اما كتكبوها على الحوت كتمشي نيشان على الحوت هكا، سا ديبون على الناس اللي كيفاش كيبغيوها، يبغيوها على الخضره يبغيوها على الحوت ما يبغيوهاش. فو توجور تاخذوا دائما بلان بي دائما، او كاو الناس ما يبغيوش لاصوص ولا شي حاجه كنخليها دو كوتي. دائما لاصوص كتبقى دو كوتي كنحطها حداهم ويكبوها، يبغاو يكبوها على الحوت على الخضره ما ياخذوهاش ديك الساعه كيبقى لو شوا ديالهم. وهذه هي الحوت ديالي بشورون صوص. نتمنى انها تكون راحتكم. فوالا لاسيت هي هذه، خليتكم على خير، امان الله.